السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعد مساكم بكل خير وعافية، وش حالكم؟ عساكم طيبين. بشرونا عنكم وعن أوضاعكم، ربكم بخير وفي خير وإلى خير يا رب العالمين. أسأل الله أن الله يجعلكم بخير وعافية ويجعلني وإياكم من أهل الجنة. أقولوا عليها آمين. صلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. هذه القصة عندي لكم ذا اليوم، قصة صارت للشاعر سلطان النحاوي في الكويت. صارت عليه في الكويت، وسالفتها يقول فيها هذا واحد اني قال له محمد جاء عند الكدادة في الكويت اللي يحملون الركاب ويسافرون بالركاب، لا فيها 4 سيارات، سلطان النحاوي و3 من اخوياه. فجاهم قال ابي حايل رايح جاي، فجاهم قال ابي حايل رايح جاي، قالوا له على 1000. قال هو لا، محمد يقول لا ب800. قالوا لا. راح له سلطان النحاوي قال وين تبي؟ قال ابي حايل. قال مشينا ب800 زي ما قلت. قال من اللي يسوق؟ انت؟ قال لي انا. ناظر فيه محمد قال لا لا لا، وغد يعني ولد صغير، لا وغد. فزعل سلطان النحاوي، رجال له شانه، هو سواق سيارة ذيك الأيام صحيح إن كان عمره صغير. المهم فراح دار محمد ذا، دار على الكدادة كلهم، ما حد خذاه. فعود على سلطان النحاوي. قال توديني؟ قال وين أوديك؟ قال حايل. قال ب1200. يقوله سلطان النحاوي. قال كيف 1200 وانت تقول لي 800؟ قال 1000 اللي قالوا لك الرجال، و200 عن الوغد، كلمة وغد. قال محمد ابوك يا الولد. مشينا. قال ترى 1200. قال مشينا. وهم يطلعون الساعة 10 من الصباح من الكويت على فرت قديم، فرت حمر ونيت. المهم وسلطانة ينشه الامبير حق الفرت يقولون انه يومي، ما يثبت على رقم. اليسار على 140 فانه يمشي 150، اليسار على 150 فانه يمشي 160. المهم سلطان كان يمشي 100، الامبير على 140. فناظر فيه محمد يوم شاف الشجرة السابق، فناظر فيه محمد قال اقولك على هونك الظاهر ما حنا واصلين حايل. قال هذه سواقة الوغد. قال لا والله انك رجال، على هونك. المهم وهم يصلون طول الله عماركم والسلامة طراف الديار الشمالية ليل، وهم يوقفون في بوفيت اني عرفها محمد. المهم قال محمد لليماني اسمه عبده، قال يا عبده وش عندك؟ قال والله ما عندي الا فول وعدس. قالها عطنا 2 فول و2 عدس. المهم جابها لهم وتعشوها واللي عليهم بالخير، وبيتوا في وادي في الشعبان ذيك. ويوم اصبحوا الصبح ويعودون على فوالهم، قالوا وش عندك؟ قال والله ما عندي غير الفول. قالوا عطنا 2 فول. ويفطرون عليها طول الله عماركم والسلامة، ويكملون دربهم. يوم اقبلوا على ديرة اللي يبيها محمد معه دربيل ابو عين وحده يسحبه كانه هنتل. فقام يدربل وعود على سلطان. قال سلطان، قال ها، قال خذ دربل انت تشوف شيء هناك. دربل سلطان قال اشوف لي باعر. قالوا وش؟ قالوا اشوف لي حرمة. قال انصل حرمة. قال حرمة وش نبي فيها؟ قال بننهبها. قال ننهبها خذ دربيلك. ويعطي الفرت 2.
فالحرمة شافتهم وتبي تنحاش لها في تتقى فيه. المهم قال محمد حدها حدها حدها. يوم حدها ونزل محمد ويندبها باسمها. يوم ناداها باسمها وهي تقف وتعاين فيه وجته، ويوم جاته فقاموا يتسالمون هو إياها، فنقدهم سلطان النحاوي. لكن ان الخافي اطيب. المهم انه نقدهم وجو وهو يركب، محمد ركب في الوسط وحط الحرمة على الباب. قال راح الراعية البل الثانية، وهو يروح الراعية البل. قال اسمعي، قالت المرة قالت اسمعي انتبهي للبعر معش ونجو أهلي فقولي. راحت مع رجلها، طلع محمد رجل الحرمة هذه، ولكن النبوها معين عليها علشان ترعى على البل حقتهم 3 سنين. المهم قال تكفى يا سلطان، يقولها محمد. قال تكفى يا سلطان. قال سم. قال حط رجلك في لبنص، حط رجلك في لبنص، ترى عندهم جمس 69. قال سلطان لا يا رجال معذور، ما عليك الجمس معذور. وهو يهفه. ويوم أصبح عليهم الصبح، لا والله أن الرجاجي العرب جعاني، ودوروا لهم راعي ذبايح وعيلوا لهم شبكة قريب منهم. قالوا وش عندك؟ قال ما عندي إلا تيسين. قالوا عطنا واحد. قال بكم؟ يقوله سلطان النحاوي. قال راعي التيوس ب45. قالوا هذه 50. قال راعي الشبك. قال ما عندي صرف. قال 50 لك حلالا زلال. وهم يروحون في شعيب قريب منهم، والحرمة تنزل وتجمع الحطب ويشبون نارهم ويشوون تيسهم. المهم طول الله عماركم والسلامة، مالكم في طويل فايدة، مصمصوا ذا التيس طول الله عماركم والسلامة، ولا خلوا منها زنه مرة. المهم الله أكبر. المهم كملوا دربهم. ويوم كملوا دربهم ووصلوا للديرة اللي يبون للكويت مرة ثانية، وهو يوقف بهم سلطان النحاوي عند عشتين. قال محمد يقول هل سلطان؟ قال هتعود علي باكر يا بعد حي. قال أعود عليك باكر ما في مشكلة. ويروح سلطان النحاوي ويعود. هو يوم عود علشان ياخذ الفلوس. المهم طول الله عماركم والسلامة، سلطان في نيته ما هم ماخذ 1000. 200 ذي قالها كذا ولا هم ماخذها. ويوم وصل عند الرجال ويجيه الرجال لاوي ان الفلوس لوي ورابطها بسلك. الشيبان الأولين والعجز الأولين يربطون الفلوس، وعطاه إياها. فاستحى سلطان انه يعد الفلوس قدامه. حطها في مخباه سلطان ومشى. يوم ابعد عنهم وانفهق فك الفلوس وعدها له، والله انها 1200. قال لو ارجع عليه ما هم ماخذها، لكن رزقه ساقها الله. حطها في مخباه وسوى لها قصيدة. انت يا سلطان اخذت فلانة من الدار الشمالية ومن دار حايل، قلعته يم الاطرافي، من فوق فرت اليوم منه مشامية، صفق الحجر بالكفر قدام وخلافي. يوم ان محمد نوانا بالمحقرية ما يدري الناس اسباع الموت هجافي. يوم ان محمد نوانا بالمحقرية ما يدري الناس باع الموت هجافي. يا ما قطعنا ديارا تخلف النية، فيها شجاع رجال يجيه خفخافي. أو سلامتكم. هذه قصة الشاعر سلطان النحاوي مع محمد ورفيقته، وانقصر منها شيء فعذرونا، حبينا نعطيكم إياها ونوسع صدوركم بها، ودعمكم لا تخلوني منه، والله يستر عليكم ويحفظكم ويرعاكم. في أمان الله.